آه، الو نعم. الو السلام وي. عليكم دكتور. وعليكم السلام، شكون معنا؟ انا عائشه من العاصمه. très bien، مرحبا بك الاخت عائشه، واش راكي؟ دكتور حبيت نسقسيك، انا نعاني من السمنه داكوغ. وفي الليل نشخر بزاف. اسك هاد الشخير هو اللي ياثر عليا من السمنه، ولا اذا درت ريجيم نولي نورمال ولا لا؟ داكوغ، معليش تقولي لنا شحال توزني الاخت عائشه؟ 80. 8. شحال الطول تاعك؟ متر 65. داكوغ. بارفي. عندك سؤال اخر الاخت عائشه؟ نعم. عندك سؤال واحد اخر؟ لا هذا هو السؤال تاعي. très bien très bien. قول لي دكتور، عندك سؤال ليها؟ هذا الشخير عنده بزاف من اللي بها الشخير مزمن ولا جديد؟ شحال عنده من اللي بها الشخير هذا؟ نعم. الاخت عائشه شحال عنده هذا الشخير اللي جاك؟ هل هو جديد ولا قديم؟ لا مش بكري ما كنتش نشخر، دوكا جديد. فكريني شحال في عمرك؟ 25. داكوغ. شحال جديد، شحال عنده ثما؟ عنده واحد العام هكاك. داكوغ صح. ما عندكش اعراض واحد اخرين يعني عند انف مسدود يتبوشى ولا يسيل ولا اي حاجه واحده اخرى؟ عندك ديزونجين اريبيتيسيون اللي مرضي بزاف؟ لا ما عندي والو. صح. شكرا لك الاخت عائشه على السؤال تاعك، راح نحاولوا نجاوبه. يعطيك الصحه. شكرا. الله يخليك، شكرا لك. الو بالنسبه لعائشه 25 سنه، اونفا هي تقول لك نوزن 80 كيلو والطول تاعها 165. لا يفو با لانديز ماس كوربورال. أيوة. ويشوفوا لو طو دوبيزيتي تاعها في الحاله هذه، اسكو السمنه اي سي ديرونجي فيها ولا لا. مي ثاني دي فوا تكون عندنا اعراض واحده اخرى اللي ما نفيقوش بها. باغ اكزومبل يكون عندنا في الحاله هذه يكون عندنا اعوجاج في الحاجز الانفي مع السمنه، يكون عندهم يعني في سينيرجيكسيون اون بو دير، يعني اثر بزاف. كل وحده عندها لو بوا تاعها لا يديروا الاشكال تاعها لا يديروا هذه كيف يكون لازم لها فحص مع ريجيم بيان سور باش نقص لو بوا تاعها. اغلب المشكل تاعها راهو من السمنه تاعها في الحاله هذه. تري بيان تري بيان.